صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله نتلاقاو في ساعة لنا والخير. ان شاء الله يروح علينا هذا البلاء ونكونوا ملاح كما كنا سعداء. وان شاء الله اللي مريض ربي يشافيه، واللي بعيد ان شاء الله يقربوا لماليه. وكل عام وانتم بخير على خير. احنا رانا في الغربة وانتم تاني راكم في الجزائر. حنا رانا والله غير متحمسين باش نحبطوا، mais الله غالب ما كتبش المكتوب، ما كتبش المكتوب. جوزنا العيد هنايا في ديورنا وانا قاعدة مع وليداتنا. وش نديرو، هذه حاجة ربي ومليحه لينا ومليحه ليكم، باش هكذاك البلاد تسقم وبلاد الناس اللي مرضي يبراو، وكل واحد يستحفظ بصحته ما يلعبش بالصحة. الا راحت له صحته c'est fini. يا الصحة كما قال واحد يغني، يا الصحة يا الصحة يا عدوة مولاها، الصحة هي عدوة مولاها. vaut mieux واحد يستحفظ بالصحة تاعو قد ما يستحفظ يقول قليل، parce que vraiment هاد المرض اللي جا بعد الشرع واعر واعر واعر. شوفوا حنايا والله هنايا malgré شوف حلونا كامل واش حلو، mais quand même قعدنا في ديورنا والله العظيم ما خرجنا ما والو، وخفنا خفنا والله غير خفنا. هم كاين les plages كاين les piscines، بصح قعدنا في دارنا نخافوا. ça veut pas dire بلي حنا خرجنا وحنا حلينا وانتم اخرجوا، non non ماشي ça fait pas يعني واحد يحل كلش donc دي هتجي وخرجي وجيبي المرض. هنايا باش حلو ils sont pas bêtes، حلو على جال ال commerce هنا باش ما يموت لهمش ال commerce، والله ما على بالهم بالشعب. mais c'est vrai مالك واحد لي intelligent يقعد في دارو يستحفظ وما يروحش وين هادوك الاماكن les dangereux، الاماكن وين يكونوا مزدحمه هادوك ما يروحوش ليهم، يديروا l'espace شوية. les jardins صح les jardins ملاح، parce que هنايا les jardins à gogo، روحي قعدي في الطرف واحد ما يشوفك، روحي قعدي في الوسط واحد ما يشوفك. يعني من بكري من بكري les jardins ما كانش هاد الازدحام في les jardins هذه من بكري. هنايا في الغربة ما كانش ازدحام، كل واحد وين تشوفيه بعيد، الاخر بعيد، واحد في الشرق واحد في الغرب. هذه مليحة، mais باش تروحي les plages وتروحي les piscines واحد vaut mieux يقعد في دارو ويستحفظ على صحته ويستحفظ على وليداتو وياكل حاجة نقية وياكل يرقد في فراش نقي وكل حاجة في بيدو. ما نهار كامل حنا مسلمين، نهار كامل حنا نغسلو في يدينا ونتوضا ونديرو هكذا. vaut mieux واحد يستحفظ على روحو ما يلعبش بصحته. voilà حنا هذا العيد جانا بصح معليش يفوت، مازالوا العياد وان شاء الله تكون الصحة. هذا ما كان كما يقولوا العبد الصحة والهنا c'est tout، ما كل حاجة تجوز وتروح بالعقل. mais مساكن الله غالب اللي ما كاش على بالهم لعبت بهم الدنيا وخرجوا ما على بالهمش وخرج. non واحد اللي ما يعرفش يسقسي، اللي يعرف ينبه الاخر. ça veut pas dire واحد يعرف ما يهدرش، واحد يعرف واحد ما يعرفش. اللي يعرف يقول الانسان هذاك المسكين ما يعرفش يقول له voilà، يقول له دير كمامه، بالك على روحك، بالك هذاك الانسان ما على بالوش، ماهوش يتفرج في التلفزيون، بالك ولادو ما يقولوا لهمش. واحد شوفوا يا ناس اللي عنده ولادو، اللي عنده ولادو، شوفوا حنا كبار حنا باه ندخلوا في ديالنا، mais الدراري اللي يخرجوا هذوك هما اللي يجيبوا المرض. mais واحد كي يدخلوا عرفوا ينحوا صبابتهم برا، يدخلوا بالجاي ينحوا حوايجهم، يدخلوا la douche كل يوم. هذوك سخانه la douche normalement chaque واحد يخرجوا يدخل il prend une douche، ماشي ما ماشي واعرة. ادخل ارمي الماء شوية ما تسياد ورغب روحك خلاص، ما تدخلش المرض لدارك، ما تدخلش. الناس مساكن في الغربة راهم مشتاقين، كان اللي ما عندهم شحال ما حبطوش على جال هاد الجزائر واش صاري فيها. vaut mieux يا خويا ويا اختي يا يما يا بابا يا اللي راكم تسمعوا، وقعدوا في ديوركم واستحفظوا على صحتكم ونبهوا وليداتكم كل يوم، malgré هما راسهم ما الريح يديهم يجيبهم، قولوا لهم انصحوهم وقولوا لهم بالكوا بالكوا بالكوا. voilà نعطيتكم هذه النصيحة اليوم العيد، وصحة عيدكم وكلكم كل عام وانتم بخير.